Fast Fourier Transform. Fast Fourier Transform نبدأ هون، هي algorithm that is used to compute discrete Fourier transform DFT. طبعا this can be done by taking advantages of symmetry and redundancy. Well, because we have here symmetric vectors in the z plane هون، فعندنا هاي هون هاي مع هاي symmetric، and also لما نلف بصير عندنا redundance، بعيد نفسه for DFT. هسا قبل ما نبلش بال DFT بدنا نروح على ال butterfly diagram هاي. طبعا ال butterfly diagram is fundamental building block of for FFT transform. It represents two input DFT. So if we have this هون عندنا هاي زي هيك، هاي x0 x1 هاي sequence هون، هون عندنا ال DFT ممكن تبعت ال XR، هون the R vector، هون the sequence vector XK. هون X0، هون X1، هاي هذا ال node إذا بنروح زي هيك نجمع هذا ال node جمع هون. okay، so هذا ال node يساوي x0 plus x1. نروح زي هيك وبعدين زي هيك. ال node الثاني يساوي x0 plus x1، نفس الاشي. رايحين زي هيك، هاي هيك، وبعدين بنروح زي هيك. فهسه بنحول هاي ال Fourier series، I mean Fourier DFT. So if we have a signal زي هيك xk equal to x، هنحط هون 0 بعدين فاصلة x1، then we take the DFT for this signal ونحط ال XR هون، X نسميها X R 1، I mean 0، و X كبيرة هاي 0 هاي 1 equal to طبعا ال WRK، ونحط هنا R ال K rho 0 1 0 1، هاي طبعا R I mean K، وهاي R هون. So أول وحدة W، W2 ال both 0، K وال R، ال row وال column 0، so we have 0 هون، وهون عندنا كمان 0 لأنه ال R 0، ال columns هون 0، so we have 0 1. We have هون عندنا كمان ال R 0، ال K 0، so we have 0 2. هون ال R وال K كلهم zeros، واحد، هاي واحد وهاي واحد، صار لما نضرب بيطلع واحد، فعندنا W 2 واحد، وهاي هون عندنا 2، ونضربها في X طبعا 0 اللي هي ال values لل X K و X 1. Okay، هسه هاي تساوي ال X 0، ورح نسميها هاي F هون، F 0 as fat Fourier، F 0. نعمل ال F 0، okay، تساوي F 0 تساوي W2 0 X 0 ضرب W2 0 plus X1 ضرب W2 0، و F1 اللي هي DFT تساوي double X0 W2 0 plus X1 W2 1. يعني ضربنا هذا ال term اللي هون، هذول اثنين آخر إشي، هاي بهاي وبعدين هاي بهاي، طلعنا بعدين هذول اثنين يعني ال column مع row زي ما نضرب matrix، طلعنا بأول علاقة هون، بعدين طلعنا بالعلاقة الثانية. هسه لما نروح لهون على ال Z plane، فعندنا هون ال real و imaginary، هون real هون imaginary، so بدنا نحط ال W20 هون يعني 2 input، وبعدين بنلف ونحط ال W21 هون. الزاوية بينهم تقريبا 180 درجة. okay، هسه بنلاحظ انه هاي وهاي are symmetric، so نقدر نكتب هون W21 equal to minus W20. فنبدل هاي W20 minus، فبصفي عندنا هون minus فوق هاي minus وهاي W20. بعدين عندنا هذول أي شيء ل power 0 is 1، هاي بتصفي 1 وهاي بتصفي 1، فبتصفي عندنا المعادلة زي هيك: F0 تساوي X0 اللي هي sequence plus x1 or w 2 0 x 1. Okay, و f1 تساوي x0 plus minus، عم نلخص هذول الثنتين اللي هون as two input DFT minus W 2 0 X 1. هسا لما نرسم هاي بالصف في عنا علاقة زي هيك أو butterfly diagram. نروح لهون نجمع هذول ال nodes، وهذه بتروح لهون نجمع هذا ال node، وعندنا هون ال X 0 وعندنا هون X1، وفي عندنا هون W20. وهاي بتصير minus 1. الصف في عندنا هون لما نجمع x0 plus x1 w 2 0 اللي زي هاي، بس انه شقلبنا بدلنا هاي مع هاي، فبدلنا ال X صارت قبل. هون هسه نفس الاشي x0 minus x1 w2 0. هسه هاي ال relation هون هي ال butterfly، نستخدمها لنبني أو نكمل أو هاي تساوي DFT 0 زي أو هذول الثنتين زيهم نفسهم. نكمل مثلا 4 input DFT. هسه لنفرض إنه عندنا 4 input DFT، فكيف نسوي هاي؟ فبنروح عندنا 4 inputs، هاي هيك وهاي هيك، وهون ال Z plane وال unit circle اللي هي تبعت يورو. عندنا هون هسه بيكون W 0 4 و W 4 1، وهون W 4 samples، وهون 2، وهون W 4 samples، وال third. Okay، هسه شو بصير عندنا؟ بنروح نشوف هون، نلاحظ انه هذولا odd، هاي واحد هون وهاي ثلاث، هذولا odd بس symmetric، صح؟ فيعني W3 4 تساوي minus W 4 1، وهذول الاثنين اللي هون هاي وهاي are even and symmetric، even based on هاي الرقم 3 ورقم 1 هذول odd، رقم 2 ورقم 0 even. هذا يعني W 4 0 تساوي minus W 4. عندنا 4 samples، فهنا 4 وهنا 2. okay، هسه بدنا نعمل butterfly لكل إلهم. فعندنا 4 inputs، وكيف بدنا نعمل لل four inputs؟ Well، هسه بنشوف كيف بدنا نعملها. فنروح نحط هون ال even اولا، يعني هاي وهاي لل index، يعني عندنا هون x 0 و x 1 لل sequence و x 3 و x 2، هاي مش 3، وهاي x 3. بدنا نروح نحط ال even symmetric أولا. So هذول اثنين x 0 و x 2 بنحطهم هون، x 0 و x، هذول ال even part، x 2. بعدين بنحط ال x 1 هون x 3 ال odd part. فهي even plus odd. لاحظوا هون وين عندنا هاي even plus odd ل 2 input. هسه 4 input بدها تصفي كمان even plus odd. So we have 0 2 1 3 are odd وهذول even. هسه نرسم ال fly هاي. ونشوف هسه ايش راح يصير عندنا بهاي. حاطين stage 1، طبعا هاي W2 لأنها 2 input، W2 0 هون وهون 1 odd and even. okay، فهاي stage 1، فبنطلع هذا ال node by summing x0 و x2، نمر بال path هذا اللي هون minus 1 w2 نفسه. هسه بنروح نكمل على stage 2. Stage 2 نفس الاشي، نفس ال approach. هسه صفينا هون طبعا minus 1 minus 1، هاي لل four input، فبنحط هون W 4 وهون W، I mean W 4. هاي طبعا ال even وال odd، هون even و odd كمان، بس حطيناها 0 هون 1. هسه شو بدنا نسوي؟ بدنا ناخذ هاي النقطة من هاي وين نوصلها؟ لهون. وهاي نوصلها لهون، وهاي نوصلها لهون أقرب وحدة، بعدين اللي وراها بنوصلها لهون. هون لازم نغير اللون، هون هاي لهون وهاي لهون. هسه بالصف Fast Fourier أو DFT 0، هاي F1 فورير 1، fast Fourier 1، هاي F أو DFT 1 2، وهاي F 3. هسه بدنا نحسب F0 شو تساوي. F0 تساوي هذا ال node اللي هو A بس صار عندنا minus 1. لا، هسه stage 1 هاي ال A اللي هون تساوي x0 ال path هذا زي هيك plus x2w02 اللي هي هذا ال path. ونفس الاشي ال B، نروح هيك وبعدين بنعدي هيك، نطلع بهاي العلاقات هون شو قيم ال B وال A وال C وال D. هسه stage 2 هاي F0 شو تساوي؟ تساوي هاي plus هاي، نجي هيك نطلع طلوع. okay، فبصفي F0، ف F0 تساوي A plus W4، هاي W4 0. ونفس الاشي هذا ال node بنبلش هيك وبعدين منين نجي الثاني هذا ال node ال F ال B W14 اللي هو هذا، يعني هاي هيك زائد نطلع طلوع زي هيك، فهي W14 زي ما هو هون. لاحظ ال C وال D، بعدين نعوض محل ال C وال D. okay، فلما نعوض بطلع بالنتائج اللي هي F0 F1 F2 F3 اللي هم DFTs. هسه طيب لو احنا ضربنا بال matrix بتطلع بنفس النتيجة x0 x2، هاي هذول كلهم ones اللي هي x0 x2 x3 لأنه هاي بالصف واحد هون. نطلع بال DFT اللي لو حسبناها بال matrix زي هيك. okay، مباشرة نطلع بالقيم. بس شو الفرق؟ ايش اللي عملها fast؟ اذا هذا السؤال. Well, thank you. نعمل 8 input بعدها. طول هذا.